هل سمعتم عن الجنازة الكبيرة والميت كلب؟ نعم، هذا هو ما يمكن قوله عن كل ما جرى البارحة من إيران تجاه إسرائيل. لم يكن إلا مشهد بايخ حقيقة، مثل الكلب الذي يجري خلف جنازة كبيرة دون أي فائدة حقيقية. لكن دعونا نعود إلى الحقيقة في غزة الآن. هناك المعركة الحقيقية تدور، بينما ما حدث فيما عداها كان مجرد هوشة فاضية. لقد شنت إيران هجوما على إسرائيل ردا على قصف قنصليتها بالعاصمة السورية دمشق قبل حوالي أسبوعين، بإطلاق عشرات المسيرات والصواريخ باتجاه الداخل الإسرائيلي. هجوم إيران على إسرائيل يصرف نظر العالم عن غزة وينقذ حكومة نتنياهو التي كانت على شفير السقوط. لقد لاحظتم كيف أن جميع الدول أغلقت مجالاتها الجوية بسرعة قبل العملية الإيرانية، ثم أعادت فتحها بسرعة أكبر، وهذا مؤشر واضح على أنها كانت مجرد حفلة ألعاب نارية سريعة تم التنسيق عليها وكانت عابرة.